بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. محب وعشاق اللغة الفرنسية، طلبة وطالبات الصف الثاني الثانوي، أهلا ومرحبا بكم في درس جديد. هنكمل مع بعض إن شاء الله الدرس الثاني من الوحدة الثالثة. اسم الدرس أفكركم به parler de quelqu'un de quelque chose sans dire son nom، الحديث عن شخص ما أو عن شيء ما بدون ذكر اسمه. في الفيديو ده إن شاء الله هنتكلم عن الإيميلات والموضوعات. بالنسبة للإيميل زي ما اتفقنا قبل كده عبارة عن 3 أسئلة وبنجاوب avec phrase complète ب3 إجابات كاملة. الإيميل الأول سالو، بنرد بنفس الكلمة، هي كلمة تحية وترحيب بتستخدم ما بين الأصدقاء بمعنى سلام. سالو. كيل اكسسوار تيام بورتي، يعني إيه الإكسسوارات اللي أنت بتحب ترتديها؟ في الإجابة قلنا جيم بورتي، أحب أن أرتدي ديكوليه العقد. كلمة كوليه بتيجي بمعنى عقد. يبقى ايه الاكسسوار اللي انت بتفضل انك تلبسه؟ يبقى انا بفضل مثلا البنوتة بتقول كده بفضل ان انا البس العقد. بوركوا تيام سيز اكسسوار، طب ليه انت بتفضلي النوع ده من الاكسسوارات؟ قالت جو في كومبليتي ما توني، وهو ده اساسا الهدف من كلمة اكسسوار. الاكسسوار هو ليس ملبس اساسي او حذاء اساسي، هو عبارة عن اوبجي pour compléter la tenue. كلمة compléter بمعنى هو شيء بكمل بيه المظهر، بزين بيه المظهر، يعني هو حاجة بستخدمها في الديكور اللي هو الزينة أو الزخرفة الخاصة بالملبس. في السؤال الأخير بيقول لي et en quelle matière، ومن أي مادة sont ces accessoires، بتفضلي من مادة إيه الإكسسوارات دي؟ ces accessoires sont en or يعني بتكون هذه الإكسسوارات اللي هو العقد بيكون مصنوع من مادة الذهب. في الإيميل الثاني salut quel vêtement tu aimes porter؟ quel vêtement tu aimes porter؟ ايه الملابس اللي بتفضل انك تلبسها؟ في الاجابه قلنا j'aime porter، اجابه كامله، ان تيشيرت ان جان وبنطلون جينز. quelle couleur tu préfères؟ ايه اللون اللي بتفضله؟ je préfère la couleur bleue، بفضل اللون الازرق. et quel accessoire tu vas acheter؟ والاكسسوارات اللي انت هتشتريها؟ طبعا ده في زمن الفيتور بروش، زمن المستقبل القريب. في الاجابه قلنا je vais acheter des lunettes de soleil، يعني انا هشتري نظاره شمس. بالنسبة لجزئية لي سوجي الموضوعات بيكون مطلوب من حضرتك تكتب من 25 إلى 30 كلمة. ووضحنا قبل كده يا شباب إن حرف الجر عبارة عن كلمة، وحرف العطف إيه عبارة عن كلمة، أدوات النكرة، المعرفة، التجزئة، كل أداة عبارة عن كلمة علشان نقدر نعد من 25 ل 30 ونكتب الموضوع بشكل كامل. طب الموضوع الأول مطلوب منك إيه؟ ديكري، صفة لا توني دو تا سيغ، الزي الخاص بأختك ان فيت، في حفل ما. وكلمنا عن ليفيتمون، الملابس اللي هي ارتدتها، ليزاكسسوار الاكسسوارات، لي شوسير الأحذية. ففي الموضوع دايما بنكتب جمل بسيطة علشان الطالب يحفظها وما ينساهاش. ما سيغ، أختي، سابي بيان، ترتدي جيدا. فعل سابي فعل ضميري يأتي بمعنى يرتدي. ما سيغ سابي بيان، أختي بتلبس كويس. بوغ، من أجل. لا فيت دو مارياج دي سا كوبين، حفل زواج صديقتها. Il a beaucoup de vêtements à la mode، يعني إنها لديها العديد أو الكثير من الملابس على الموضة. Il porte une robe rouge، يعني هي هتلبس فستان لونه أحمر. أبوا نوار، ومنقط بأسود. Sa robe، فستانها. et en soie، بيكون مصنوع من الحرير. المي، وهي هترتدي. دي بوكل دوغي، يعني هتلبس حلق. كوليه وعقد. دي شوسيغ طالون، وحذاء بكعب. طبعا دي جزئية ليزاكسسوار لي شوسيغ. الموضوع الثاني بيطلب مني اكري ليزاكسسوار كومبورت، تكلم او اكتب عن الاكسسوارات التي يمكن ان نرتديها، واذكر كلمة دوا، تيت، كوليه، او تكلم عن هذه الكلمات. أمي لاباج، نرتدي الخاتم. أودوا، في الإصبع. أمي لا كاسكيت، نرتدي القبعة أو الكاسكيتة. سور لا تيت، على الرأس.
On met le lunette de vue نرتدي نظارة النظر أو النظارة الطبية sur les yeux على العينين. On met le gant نرتدي القفازات dans les mains في الأيدي. On met le collier يعني نرتدي العقد autour du cou يعني حوالين الرقبة أو العنق. الموضوع الثالث بيطلب مني بيقول لي tu décris le look يعني تصف المظهر de deux amis français الاثنين من الأصدقاء الفرنسيين. وكلمنا عن مود الموضة فيتمون الملابس اكسسوار الاكسسوارات. أنا اخترت بنت اسمها سيسيل وولد اسمه بيير فقلت سيسيل وبيير سون فان دو مود يعني محبين للموضة. كلمة فان صفة بمعنى محبين للموضة. إلادور إنهم يعشقون لي فيتمون لي اكسسوار بيعشقوا الملابس والاكسسوارات. بالنسبة لسيسيل البريفير بتفضل لي بنطلون اللي تيشيرت بتفضل البناطيل والتيشيرتات. إلم لي باج اونور بتحب الخواتم اللي مصنوعة من الذهب. أما بيير زميلنا بيير ام لي شيميز اللي شورت بيفضل القمصان والشورتات. إلادور لي براسيلي اون ارجون وبيفضل الحظاظات اللي مصنوعة من الارجون الفضة. الموضوع الرابع ديكري تون يونيفورم سكولير صف زيك المدرسي وتحدث عن لي فيتمون لي اكسسوار لي شوسير. ممكن نعمل انترون جملة مقدمة مون يونيفورم سكولير اليونيفورم سكولير بتاعي اي سوبر بيكون رائع. وزي ما اتفقنا قبل كده الصفة سوبر يمكن استخدامها للمفرد بنوعيه والجمع بنوعيه. جي بورت انا ارتدي ان شميز بلانش بلبس قميص لونه ابيض. امونش كورت بنص كم. لو بنطلون البنطلون بلو بيكون لونه ازرق. اون جا مصنوع من الجنس. جين كرافات روج وبلبس كرافات لونها احمر. جي بورت دي شوسير نوار ارتدي حذاء لونه اسود الاسي وبرباط. كده انا قدرت اوصف اليونيفورم سكولير الخاص بيا. بكده الحمد لله نكون خلصنا الدرس الثاني بشكل كامل. وان شاء الله بعد نهاية كل درس هيكون فيه امتحان تفاعلي هرفعه لحضراتكم بإذن الله بحيث تقدر تقيم نفسك ايه اللي انت فهمته وايه اللي انت محتاج تراجعه وتعيده تاني. لو عجبك الفيديو ما تنساش اللايك والشير والسبسكرايب وتشير الفيديو لكل أصدقائك علشان تعم الفائدة. أترككم في رعاية الله وأمنه والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.